في الفيديوهات السابقة عملنا مستخلص أعمال، وأنشأ فاتورة بكامل تفاصيل سطور بنود الأعمال اللي بتبقى موجودة هنا. وقلنا عندنا اوبشن تاني، اختيار تاني في الإعدادات، إنك ممكن تقول له لا أنا عايز أنشئ الفاتورة عن طريق المستخلص. ارسل لي فقط للفاتورة سطر أعمال واحد اسمه مستخلص رقم كذا، رقم واحد، رقم اتنين، الرقم اللي يبقى موجود هنا انشئ لي بيه. فيعني ابعت لي كده صنف في في الفاتوره اسمه بيمنت سيرتيفيكت نمبر 2 مثلا، نمبر 3، نمبر 4. ده بيكتبه اوتوماتيك بالمناسبه، يعني انا لو قلت له هنا 3 هيبدا ايه يعدل لي ده، فيعني بيريحك، بيكتب لك اسم الصنف الايه اللي هيبعته. فدي سياسه هنا ايه قلنا في المستخلصات في اوت وفي ان، صادر ووارد. في الصادر ده بتاع العملاء بتاعتي، والوارد ده بيجي انا عايز ابقى، كنا المره اللي فاتت شغالين على السيتنج ان هو ايه يرسل تفاصيل السطور. المره دي هقول له لا خلينا مع الايه، مع التون. يعني هي يرسل لي صنف واحد ويتجاهل دول في الفاتوره، هيعبر عنهم بصنف واحد كده والضريبه اللي عليه والايه والسعر الاجمالي بتاع المستخلص. نشوفها دي. طيب كمان المستخلص رقم 2، رقم 3، وهكذا. بيجيب لي الاكيوميليتد كوانتيتي اللي سابقه البريفيوس كوانتيتي قد ايه. انت كنت متعاقد على 600 من البند ده، ونفذت في مستخلصات معتمده ومرحله اجمالا 400. دي معادلات بيحسبها اوتوماتيك بمجرد ما تعمل الايه المستخلص بتاعك. وادي البنود اللي قلنا طبعا ممكن نحدثها من هنا كده. هات لي بنود الايه اضافات والخصومات اللي مرتبطه في العقد. قلنا البند زي ده نوتد اونلي، يعني غير مؤثر خالص على الايه، على المستخلص للملاحظه. وشرحنا قبل كده ايه هو البند النوتد اونلي ده، وده البند اللي هيتخصم وعلى التوتال. فانا عندي مثلا دلوقتي هنفذ، بقول له الكرنت كوانتيتي بتاعتي 100 والكرنت كوانتيتي في البند الثاني ده 10. فقال لك اجمالي المستخلص بعد الضريبه 14,000. طب ازاي انت المستخلص اجمالي ب 14 وعايز تخصم منه 35؟ فلو جيت تعتمد كده يرفض معاك، يقول لك ما ينفعش، المبلغ ده لازم يكون موجب، يعني لازم يكون النت اماونت موجب مش سالب. فانت اللي ماشي شغل مش مظبوط. ازاي تخصم مبلغ 35,000، تخصم يعني تستهلك من الدفعه المداومه 35,000 على مستخلص انت بتقدمه اساسا ب 14,000؟ فيعني المفروض ان انا ايه اخد نسبة تانية خالص، استهلك نسبة اقل. مثلا لو جربنا ان هو ايه او 5% او 7%، ايا مكان يعني. يبقى انا كده ايه هخصم مثلا 9,000 من الدفعة المقدمة. اصبح مع ال 14,000 التوتال، يبقى الصافي اللي انت المفروض هتاخده من العميل بتاعك ايه 4,000. نشوف ازاي بقى هيبعت الكلام ده، هينشئ بيه فاتورة. ابروف. عملني حاجتين برضو، وده شرحناه في الفيديو اللي فات، انه عمل لي ريكونسيليشن، تسويه للدفعه المقدمه. اثبت ايه المستقطع منها او المستهلك منها مع هذا المستخلص، وطلعه لي مع، لو بس رجعنا كده الديبت يبقى فوق، يبقى خد الايه الكاستم ادفانس بيمنت، الدفعات المقدمه من العملاء اللي هي المفروض اثبتت في اول مره خدناها من العميل بتاعي كانت دفعات داينه، النهارده بيستهلكها فيخلي الحساب بتاعها مدين، علشان يخصم من الدفعات الداينه هذا المبلغ. طيب مين اللي هيبقى مدين معايا، هيبقى داين معايا، هيبقى الايه الاكونت ريسيفبل للعميل بتاعي بقيمه الايه نصيب الدفعه المقدمه المستهلك مع هذا الايه المستخلص. اللي محاسبين فاهمين الكلام ده وبيقدروه، اللي انا بقوله بيقدروه، والفيديو ده موجه ليهم تحديدا يعني. طيب عمل لي كمان مع الايه ريكونسيليشن انتري ده، وقلنا ده بيعتمد اوتوماتيك. الفاتوره لا، بيسيبها درافت، لان برضو بعض الدول عندها الربط مع الفاتوره الالكترونيه، ممكن يكون عايز يضيف حاجه يعدل حاجه تانية في الايه الفاتوره. طب انشا لي الفاتوره بايه؟ بسطر واحد زي ما قلنا، سطر واحد بس اللي هو ايه بيمنت سيرتيفيكيت. المستخلص اللي كان قبله كان عمل لي فاتوره بالكامل ايه مستخلص اعمال واحد، عمل لي فاتوره بالبنود. ده قلنا السياسه اللي كنا بنسجل بيها الفيديو اللي فات، ان كنت بقول له انشئ لي فاتوره بتفاصيل بنود الاعمال.
فانشاها لي بتفاصيل بنود الاعمال. المره دي انا بعمل حاجه اوبشن جديد بستخدمه، اللي هو ينشئ لي ايه؟ الفاتوره بالايه الصنف ده بس، صنف معبر او بند معبر عن الايه؟ التفاصيل دي مش محتاج ابعتها، انا عايز ابعت حاجه بس في الفاتوره كده اسمه، وده الشائع بقى يعني، انك بتبعت فاتوره لكن التفاصيل ترجع للمستخلص. طيب وعمل لي الفاتوره درافت، نعتمد الفاتوره بتاعتي، وهنلاقي زي ما شفنا في الفيديو اللي فات انك انت تقدر تعمل ايه؟ ريكونسيليشن ما بين الايه؟ القيد اللي احنا عملناه بالثمانيه، وقال لك اهو ده قيد بيمنت سيرتيفيكيت اهو، رقم كذا، وده ريكونسايلد للحركه الماليه اللي كانت معموله كذا، كاتب لك البيان اوتوماتيك فوق، وفي الليبل بيان بيتكتب مظبوط اوتوماتيك ان احنا انشانا القيد ده من المستخلص الاعمال اللي الريفرنس بتاعه كذا، ودي حركه عباره عن تسويه للحركه الماليه اللي كنا قابضين بها من الاول خالص في بدايه المشروع من العميل، اللي كانت الحركه الماليه رقم كذا. فاقول له ايه؟ سويه لي، يبقى ده النت ديو اماونت 4862. لو رجعت للمستخلص بتاعك هتلاقي نفس الرقم ده هو اللي انت ايه؟ بترسله لعميلك من المستخلص، مطابق للرقم اللي في الفاتوره بالظبط از نت اماونت. وتقدر طبعا تغير الايه؟ الحاله بتاعته، تقول ده اصبح ان بروجرس، ده بيندنج، على حسب انت بعد كده في التفاوض مع العميل بتاعك ايه اللي وصلتوا له مع بعض. وممكن كل شويه ايه؟ تغير الحاله، وممكن تطبع من هنا الايه؟ البيمنت سيرتيفيكت بتاعك وترسله للعميل وشكرا. وبنفس القصه كده ممكن تتعامل مع المقاولين. وسلام عليكم.